السلام عليكم. قبل ما نكمل الجزء الثالث ما تنسونيش باشتراك ولايك ونشر الفيديو، جزاكم الله كل خير. ايوه يا سيادي، صلوا على النبي العدنان عليه افضل الصلاة والسلام. خلينا حكايتنا من اللي مشى الجار يجري باش يدي لباه الخبار. خرج الاب يجري من حانوته حتى وصل عند الشاب وشدو من عنقه وصرخ في وجهه وقال له: كيفاش تجرأتي تعرض بنتي للسواق وفوق حمر مجراب وسط قفة وتطلب بها الصداقة؟ رد عليه الشاب وقال: هذه مراتي وأنا كنطلب الصداقة عليها حيث أنا فقير وما عندي ما نجيب ليها. قال له التاجر: النهار الأول قلت لك عيوبها وأنا بوها، غنى التجار وسمعتي سابقة حرفتي، ويا ويل اللي يهيني ويهين بنتي. والناس بداو يلوموا الشاب على ما فعل، ولكن الشاب كان جريء وجاوب التاجر وقال له: ايه يا سيدي، انت نهار الاول ما خدعتيني وبينتي ليا عيوب بنتك وقلتي لي باللي راها عجوز ما كتحرك ما كتمشي، وانا قبلت بعيوبها ورضيت بيها وبعت داري وعطيتك بثمنها صداقة، وحتى دابا انا راضي بيها وما باغي لا نطلقها ولا نفرط فيها. جاوب التاجر وقال له: ايوه، علاش زوجتيها؟ رد عليه الفقيه الشاب وقال: راني تزوجتها باش نسترزق منها، وهذا كان غرضي وما زال. انا شاب فقير وما عندي ما ندير. الناس اقتنعوا وقالوا الحق مع الفقيه. التاجر قال للشاب: ايوه يا سيدي، نرجع لك صداقك وطلق بنتي. قال له الفقيه: نون يكحل العيون ما نتفارق على مرتي. وهو يعطيه التاجر فلوس مضاعفة والفقيه وتقول واش رضى. ايوا بقى التاجر يساوم فيه حتى عرض عليه باش يوزن بنته بالذهب وياخذ ثمنها. ايوا يا سيدي، هكذا كان. وافق الشاب الفقيه وطلقها وخدا عوض صداقه منها سراير كثيرة من الذهب. ايوا هكذا امشى قاصد بنت التاجر اللي اتفق معها على الحيلة. وصل في الميعاد وتكلمت معاه من القدرة كيف المعتاد. غير شافت سراير الذهب بين يديه سولاتو: واش نجحت الحيلة؟ قال لها: نجحت. قالت له: ايوا حط قدام الباب هذوك السريرات، راني نخاف يكون هذاك الذهب مزور. انت راك ما كتعرف التجار اللي يكون بوها خدعك وغشك ويكون عطاك ذهب مزور باش يغشمك. سولها وهو داخل الشك. وكيفاش بنت الناس نتأكد بأن هذا ذهب حر؟ قالت له: كاينة جارتي كتعرف الذهب حسن من الصنايعية، غير خلي لي السراير قدام الباب وثق فيا، نديه ليها تأكد منه ونرجع لك الأمانة كيف ديتها بيديا. ايوا هكا كان. حط الفقيه الشاب سريرة قدام باب الدار، خداتهم ودخلات ووقف يتسناها ترد عليه الخبار، وبقى يتسنى حتى غابت الشمس وغاب معها النهار، وبنت التاجر ما بقى لها أثار. ومن بعد مدة طويلة من زمان طلت عليه من السرجم وهو يسولها: أندرا، واش الذهب حر؟ جاوبته وقالت له: اش من ذهب كتكلم عليه؟ ايوا الشاب الدنيا دارت بيه
وهو يجي في باله السؤال: واش قريتي بهدنسة؟ وهو يتفكر الحيلة الأولى اللي خلاته يتزوج بالمرة العجوز. قال: صافي، درتها بيا المرة الثانية. قال لها: ما بقى فيا غير ضحكتي عليا، أما المال والجاه ما يهمني، والدنيا راها فانية. ضحكات وقالت له: والفقيه، كل ما عملته فيك غير باش نتأكد باللي بغيتيني بالنية وماشي طمعية. إيوا، نزلات وخرجت ليه صريرة الذهب ونحتات لي هاد المرة حنتبعها بصح وماشي الكذوب. وافق بوها على زواجها وعاشت مع الشاب الفقيه حياة هنية. إيوا، كل واحد فيهم الآخر كان مكتاب، وكل مرة كيقول الفقيه الشاب لمرته: قريت بهدنسة كتاب وش من كتاب. ومشات حجيتي من واد الواد ومن بلاد لبلاد، وأنا بقيت مع الناس الجواد. إيوا يا سيادي، ما تنسونيش بلايك واشتراك وتفعيل الجرس، وشكرا على المتابعة.